بقتلة هፃنا التخلين استخصصوا أكلات فرد انترخبو قدامو يتخصص خبرو مامارة موت تفريد ولا ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ በقتلة ህፃና التخلين استخصصوا القصبات ወሳነ ቅጽዓት ሂቡ ማእኸላይ ቤት ፍርዲ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ኣብ ወረዳ እንዳባጉና ብገበን ቅትለት ህፃና ዝተኸሰሱ ውልቀ ሰባት ወሳነ ቅጽዓት ሂቡ እቲ ቤት ፍርዲ በقتلة ህፃና ተጠርጢሮም ዝተኸሰሱ 6 ተኸሰስቲ ጥፋተኛታት ምዃኖም ብምርጋጽ ወሳነ ቅጽዓት ከም ዝሃበ ተገሊጹ بمسارة زي قدامي تخصصي كورونا مرة بموت كقطع استوصلنا انتخون عندهم جبر سلاسة أبزي للو بتصنع معسرة إسرع حمشون عمتات كاسة دبابن تأجين نفس وكفة بتصنع معسرة إسرع سلاسة عمتات نوعات جبر اللوانوس معسرتي 4 أوارح يالي دفتر معسرتي 6 أوارح خاطر عسينو نتهزان قتيلهم بيوزلو بمثال كولادي تهزان أنت استقبلوا 600 شحبر تما نبعل توانا كملس مأخلي بيت فرد زوا سمينا ومعرب تقرأي كم زوا السنة حلفة متزرعي قبل أتزوبا كماندر قبر سلاسة مارا قليزو هجانا التخلي حملة إسرع حمشان قلتشان 10 عام تمرت تجاوي 15 يذكر تأمت كبروجكت دجنا كيميكال إندستري نبرت كم ستنقص أسا نبرت وانتون إمنقست حيل موراتي يزولو نبرت شرعاتيو تأمت أبز حلفة معلتات عبد رجعت وأبز تقع حبريتا وانتو ني بروجكت دجنا كيميكال إندستري تأمت زغنا نبرت تنايلو يوسدالو زبل منجي زي فلات حبريتا أم حبرا ميديا كزاور تعزيمنا إذا حبريتا فتسوم جيجيو تنايلو استوسدا حدا نبرت بروجكت دجنا كيميكال إندستري لن دحرم أول اتي قوح عزالو تبهيلو أب حبرا ميديا تزارك حزولو ترانسفورمر وانتو ناي منقست حيل مورات وينو بحدرا أب قدرة بروجكت تأميت وتصالح مخان قليل نيرو هذا تبع الوانا نبرته نسرح داليو كابت بروجكت الإلو سيدو والله اتحق زيو كاتسار زدالي برنا خفتيو راح يزبل بروجكت دجنا كيميكال إندستري بإسرع مقابل كلتشن 10 عام تمرت أبزوج حبريتا يرد لومي دوت زوج حبريتا دما أبزوا سمين معرب زقات من زلو ترقا من قرات حين مبراتي مفتاح سبيس ستيشن لومي بعبيت مخاين تزعينو أب كتما شرندا سلاسة أتيوبل ركب حزب المنقسم كتما شرندا سلاسة كم زحبرو اتزنبرا سبيس ستيشن نوحد حزب تحسابي كيرو استسارح كم زنبرا يخون دا أنبر مستقلب حبرات سب اتزوان بزح حزب توسيخوا عبيت أقام مقورات مراتي كم زلون ازمت يزولو سبيس ستيشن نتي أبت زوا بفلاي ننبرت ختما شرندا سلاسة كم زفتح تحسب زجبرة إيو مقرات حيل مراتيك عند حتو حزب اتزوبها خوينو كم زتنحي فلات زبالة ركب حزب المنقسم كتم شرن دا سلاسة أزمت يزولو سابستيشن مبراتي أبزحات زرقوان تتخيلو زاقا مبراتي نبارة اتزوبها كم زفتح تزبيتي قبار كبل حبيرو باجاجات كابلو مجميرو قلقالوت كباين كم حبريتا من قد المنقعزيان كتمام آلا أستاذ حدا شحسوخنا بإلكتريك السرحة باجاجات كاب صباح 23 مقابت كلتشن 10 عام زمرت نقو جميرو بزي زخونا يكون قادب نابت تفقيد اللانزلو بوتا تنقص عيسان إن حبرات سب قلقالوت كبا مخانن بيت صحفة من قد المنقعزيان كتمام آلا قليتو أتن باجاجات تغيرو لنزت أنحان قادب من قصاص بوسانا بيت مخرها تمام آلا بعلت إسرا حدا مقابت كلتشن 10 عام زمرت سلسة العلا أبي كله خبابخة تمام آلا تنقص عيسان كسر حامس أشكر كارتن سابوانا أتا تشكر كارتن بستبت حمر الرجاء كابت صباح إسران سلسة المقابت كلتشن 10 عام زمرت تعريفا فيرماتان وزيلان قلقالوت كجمرا بموسان زملكتهم أكلات كبلدوه تغير الله كساب حزي أستاذ حدا الشحبي إلكتريك السرحة باجاجات قلقالوت نخيبا 5 مسكبان بتقدم حزين نايتا كتما تخسي تبهيلو تزانيعو وزيو زنبرة تعريف نخافلو تزانحون أبكيد من محياس زدل انتخوين دما تنعات كجبار مرجدا تغير الله حدا أبان مأهلي كوميتي حوحات امدوم الشعبية بوجب حوحات كوانا منقست خمزة يتخيدي يقلزو أتت امدو بعرسة توقسو مرحة حيوانو تعبي تعدن دليت سلامن مبار علاو زخانة بمنقستي ويا مارر حز قبر زخانة يكون ركب كم ديلا أمانغو قرواب تهزبتات قبر زلو سناي قربتنا زيادة عمقو يسرح اللو كبلو هانا محدار زوبا مرع دكتور أبراهام حقوس قليجو
ህዝቢ ትግራይ ምስ ኣብ ዙርያ ዝርከብ ገርዋውቱ ስጡም ርክብ ዝነበሮ ህዝቢ እዩ ዝበሉ ዶክተር አብርሃም ሕዚ እውን እንተኾነ ብዓርሰ ተበግሶ ዝግበር ዘሎ ርክብ ህዝቢ ንህዝቢ እናጎልበተ ይቕፅል ምህላው ሓቢሮም ገርዋውቲ ህዝብታት ትግራይ ዓፋርን ኤርትራን ኣብ እዋን ሓገሶምን ሓዘኖምን ኢሉ እውን ኣብ ዕዳጋ ተፈላለዩ ማይፈልጡን ዝብሉ እቶም ዋና መሓዳሪ ሕዚ እውን እቲ ንነዊሕ ዓመታት ዝፀንሐ ስጡም ሰናይ ጉርብትና ከጠናኽርዎ ይግባእ ኢሎም ብመዳይ መንግስትታት ዝግበር ርክብ ኣሎ ዶ ንዝብል ሕቶ መብርህ ዝሃቡ ዋና መሓዳሪ ሰዋ ምብራቅ ዶክተር አብርሃም ሓጎስ እቲ ሕዚ ዝግበር ዘሎ ሰናይ ጉርብትና ብዓርሰ ተበግሶ መራሕቲ ሃይማኖት ዓበይቲ ዓድን ደለይቲ ሰላምን እምበር ዕላው ዝኾነ መንግስቲ ወይ ኣመራርሓ ዝግበር ዝኾነ ይኹን ርክብ የለን በሃሊ እዮም ሕዚ እውን ህዝቢ ትግራይ ምስ ጎረባብቱ ዝህልዎ ስጡም ምሕዝነት ዝያዳ ክጠናኸር ከም ዘለዎ መልእኽቶም ኣመሓላሊፎም ሃገራዊ ትካንታ ኩዕሾ እግሪ ኤርትራ ድሕሪ 18 ዓመታት ዝተመለሰት ናብ ውድድር ዋንጫ ኣፍሪካ ሓሊፋ ሃገራዊ ትካንታ ኩዕሾ እግሪ ዝተዛዘመ ካልኣይ እግሪ ቅድመ ምፅራይ ዋንጫ ኣፍሪካ 2027 ንመጋጥምታ ኢስዋቲኒ ብክልተ ሽቶታት ዓሊ ሰልዮማን ተሓጊዛ 2-1 ተዓዊታ በድምር ኣብ ክልተ እግሪ 4-1 በምዕዋት ናብ መደብ ድልድል ተጸምቢራ ዓሊ ሰልዮማን ኣብ ቀዳማይ እግሪ ኣብ ሞሮኮ ኣብ ዝተኻየደ ግጥም ሓንቲ ሽቶ ኣመዝጊቡ በምባሩ ኣብ ክልተ ጸወታ ኣንጻር ኣስዋቲኒ 3 ሽቶታት ብምዝጋብ ልዑል ኣበርክቶ ገይሩ ናብ ውድድር ዋንጫ ኣፍሪካ ድሕሪ 18 ዓመታት ዝተመለሰት ኤርትራ ምቁር ዓወታ መስኪባ ኤርትራ ኣብ ምፅራይ ዋንጫ ኣፍሪካ 2027 ክትሳተፍ ብምኽኣላ እንኳዕ ሓጎስና ኣሓጎሰኩም ንብል مبصار سمعنا حوارو مرجع ودمات سالساي ويان تግራይን ውድብ ናጽነት ትግራይን ይሳለጥ መላው ተሓቢሩ ንምስረታ ሃገር ትግራይ ዘቕንዕ ዕላማ ዝተሓንገጣ ክልቲአን ውድባት ብነጸላ ክገብርኦ ዝጸንሐ ብሄራዊ ቃልሲ ናብ ዝሐሸ በርኪ ውዳበ ምስጋር ወሳንነት ኣለዎ እዚ እውን ዝጠልቦ ፍሉይ ዕማም ቃልስን ምውጋን ይኹን ዕላማ ሃገርነት ትግራይ ክውን ንምግባር ናይ ሓባር ፖለቲካዊ ትካል ምጥያሽ ግድን ክግበር ዘለዎ ተግባር ምዃኑ ተኣሚንሉ እናተሰርሐሉ ከም ዝጸንሐ እተን ውድባት ይገልጻ ብምዃኑ እውን ቅድሚ ዓመታት እዘን ውድባት ብበርኪ ግንባር ናብ ሓደ ንምምጻእ ወሲነን እየን እዚ ውሳነ ብጭቡጥ ናብ ተግባር ንምልዋጥ ነዚ ዕማም ዝሳለጥ ናይ ሓባር ኮሚቴ ቆይሙ ኣብ ስራሕ ይርከብ እዚ ኮሚቴ ምስረታ ግንባር ዝጠልቦም ኩሎም ሕጋውን ቅቡላት ከይድታት ተኸቲሉ ስራሕቱ ኣብ ምስላጥ ዝርከብ ኮይኑ ኣካል እዚ ስራሕ ድማ ኣብ ሓፂር እዋን ናብ ጭቡጥ ምስረታ ጥሙር ግንባር ዝወሰደ ስምምዕነት ሓበራዊ ምርዳእ ተፈሪሙሎ ብተወሳኺ እቲ ግንባር ተጣይሹ ናይቲ ግንባር ፕሮግራም ምተሓዳዳሪ ደንብን መሪሕነትን ክሳብ ዝቃወምን بعلي نابجوبت سرح كساب زعتون كلتين ودبات نحبار عمومات نتيران بوليتيكاو ألسن أو واحداً كأسلام خانة الحبار أتعلّو استقرر سممعنات حبرام بردا بكل جات حدا جازقات أمام بهراون تجري أم كامن مترنعن إلون مجباريا قدموين حيلتات زخانو بوليتيكا تجري أم مأزان عبي جرزه لوت أمور جنبار زوالديو بعد سال الدماء بهراويان تجاروز تأها خوالو ترنع بهراو حيلي زجهد مهانو تنود دوات يردع حورات إمارات عربة أب السودان زكايد زلو جت إيد كم زلوا خنجار العقان تتنحى إثيوبيا جن إتهاجر أب زواون سلمون مركان أو نتاو ترى تتصاوت كم زلا أرنا أو تجلي زلا እዚ ዝተገለጸ ኣብ መንጎ ኣቦ መንበር ኮሚቴ ምክልኻል ውሽጣዊ ጉዳያትን ወጻእን ጉዳይ ፌደራል ሃገራዊ ቤት ምኽሪ ሕቡራት ኢሚራት ዓረብ ዶክተር ዓሊ ራሽድ አል ኑአሚን ኣምባሳደር ኢትዮጵያ ኣብ ሕቡራት ኢሚራት ዓረብ ጀማል ባክር ዓብደላን ተማልሶኒ ኣብ አቡዳቢ ኣብ ዝተኻየደ ርክብ ምዃኑ ጸብጻብ ገሊፍ ኒውስ ኣመልኪቱ ኣብ ትርክብ ክልቲኦም ወገናት ንኽልተኣዊ ዝምድናታት እተን ሃገራት ብምግምጋም ኣብ ዓበይቲ ዞባዊ ምዕባለታት ኣትኪሮም ተዘራሪቦም ምትሕብባር ንምጥንኻር ምርግጋእን ንምድንፋዕን ዘለዎም ማሕበራዊ ተወፋይነት እውን ደጊሞም ኣረጋጊጾም ብተወሳኺ ንዞባዊ ቅልውላዋት ፖለቲካዊ ፍታሕ ምድላይ ኣገዳሲ ምዃኑ ኣስሚሮም ኣምባሳደር ጀማል ባክር ኢትዮጵያ ነቲ ኢሚራት ዓረብ ዞባውን ኣህጉራውን ሰላም ጸጥታን ንምድጋፍ ብቐጻሊ ትገብሮ ጻዕርታት ከም እትእንእድ ገሊጹ ወሲኽ ድማ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ልዕላውነት ጸጥታን
ግዝኣታዊ ሓድነታ ዘጋጥሞ ሓደጋታት ንምምካት ኣብ ጎድኒ ኢሚራት ዓረብ ዶኮም እትብል ሓቢሩ ተንተንቲ ከም ዝሕበርዎ እቲ ርክብ እቲ ዞባ ኣብ ልዕሊ ጂኦፖለቲካዊ ወጥሪ ኣትዩ ኣብ ዝርከበሉን ታራ ኢሚራት ዓረብ ኣብ ግጭት ሱዳን ኣህጉራዊ ኣቕልዎ ሲሒቡ ኣብ ዘለወሉን እዋን ምክያዱ ኣብ መንጎ ኣዲስ ኣበባን ኣቡዳቢን ዲፕሎማስያዊ ርክብ ይሕይል ከም ዘሎ ዘንጸባርቕ እዩ ب52 استبوالا دبدبتي نفرت خوينات أبتي أبلعلي إيران زكايد زلوم إتقعتي كصادفة خمس جمرة مرحتو كينات إمريكا أفليتوم العلوي عزازة حيلتات إمريكا جنرال دانكين أب ذهبوا غازيت أو مجلسي نسميات إيران كوكا ترو مخالوم إتن عبيت نفرتي أبلعلي مريت خبرة عدل كم زرخوات زاريبو إذن عرموشش نفرتوك أكال استراتيجيك إز سراويت إمريكا خوينن 31,751 كيلوغرام زبطح نيكلراوي قال سرو أتوارن كتعنا سخلايين قموتن 49 متر خوينو كساب 2414 كيلومتر كونجاف زخل مسايلات خعطاء يخلا إتن نفس وكفن بحامشت أبررتي زمرها جزفت نفرتي أب تاريخ سراويت أمريكا أتنزنوح عدمة زلون مخاننون يفلت فلما أب 10 قلتنا بسمايات مسبررة كساب لومي أي وردان أبز حلف ورحي نابن كابن بريطانيا كأتوان كوزان ترعي من باراني ذكر مثل تحفو كينات أمريكا بمخان جازيت أو مبره زهابة جنرال كين زاقيت مسايلات نفرستن أمريكا نلعلي 11 علامات كم زحارمو تقايسو ابتزاد زلزلو دبدابات 150 مرحب كينات إيران كم زعنون اتي أبو منبر حلقاتات ستاف كنفتات سراويت أمريكا زغون عزازي أمالخيتو صحفي نايت كفل خوينات تباهيلو زلو مينستر مكلخال زغونة بيت هيغست بوغانو سلطان حيزوم زلو مرحة إيران مس بريزيدنت دونالد ترامب كسمعوا أنت زكي إلهم مدقعتات أمريكا بس حي لمدن كأتزل مخانو أتنكيو أمانغو واشنطن تهران زكاي زلو زرربات نحق النطفون إن حي لزخي زلو مخانو تزاريبو متأبو هرمز ناي مقفات حلفنت نهاجرو ترايز قدف كم زيكونا زعمت هيغست كالوت هاجرات كساتفا اللون بموال لمجلسيتات ترامب أقاليحو ترامب ننفرتي زقلقل ندادي خراخبا زي كالا كم بريطانيا زبل هاجرات زدونجي توعت أكيبا نابت متأبو بمخد يركبو كبل صحيفو نيرو أنا كساب زفلتو حدخ فلحيلي رويال حيل بحري منبار يوب موال بزعبا مرقزي بريطانيا وتدرو حيلان تزاريبو لندن بقطان بتوكينات كتزنبر كم زي تدلي بوهقعي مفلطان واشنطن باه كم زي بلا يفلت هيغست نابي كم زبصح حكوا بنصور انت زي حبره مستهم ابت كينات زساتفو زلو حيلتات امريكا هم سرخبون ابت بانتاغون استخايده غازيطا مغلص تقيسو نيرو كبرات تاتلتي كارفا ميديا حبريتانا نجي مسل نيرم كل غزي مسانا سلطونو اندامسكلنا ما كاروت كباصح شير سبسكرايب لايك ايترسو يهم سلام